اخواتي انا في محرم بيه وهعمل مقلب نار دلوقتي. تمام يلا بينا كده يا رجاله. السلام عليكم. عامل ايه؟ عامل ايه؟ صور لك فيديو كده يا صاحبي ينفع؟ ايه اصور لك فيديو؟ صور لك فيديو عامل المكان كده باخد حاجات وبتاع. صور لك فيديو. لا والله ما انا معايا اختي بيتعامل. تعمل فين؟ بيتعامل في الشغله دي. يا عم وريني كده كام حاجه كده اصور لك فيديو فيها يا عم. ما هو انا مش هاخد منك فلوس ما تقلقش يا عم. وريني بس كام فيديو. والله انا ما اقدرش اطلع حاجه من الباترينا لان هو مش هنا. ليه يا عم مش هنا ليه يا عم؟ اه والله هو صاحب المحل مش هنا. يا صاحبي ورينا. صاحبي انت خايف؟ يا عم خايف على ايه؟ مالك هو يا لسه عم؟ ماشي دلوقتي انا ما بعملش الكلام ده. طب انا اوري الناس يا عم. يا جدعان انا في محل فضه. بصوا يا جدعان الشغل الناس بعتني كده خلي بالك. بصوا يا جدعان انا اهو اخويا اهو. تعالى يا عم وريني بقيه الشغل يا عم. عم انا مش فاهم برضه. في ايه يا عم مالك يا عم؟ انت اللي مالك يا عم؟ انا اللي مالي؟ بصوا يا جدعان الشغل الفضه اهو. فتح بالك قد ايه يا زميلي؟ بقالي اسبوعين. بصوا يا جماعه شغل الفضه اهو. تمام وريني كده تاني يا جماعه. الفضه يا جدعان. بس الصراحه يا جدعان انا بقول لكم الصراحه مش عشان المكان صغير يعني. المكان ده محدش يجي فيه. اه والله العظيم يا عم الصراحه يعني. ايه يا عم القرف ده؟ ايه يا عم القرف؟ ايه ده يا صاحبي؟ ايه ده ايه؟ ايه ده اللي انت فاتحه ده؟ ايه اللي انا بقى؟ ايه ده؟ انت قاعد تهزر؟ ايه ده؟ هو ايه المطلوب دلوقتي يا صاحبي؟ ايه ده صاحبي الشغل ده صاحبي؟ ماله الشغل؟ انت جايب شغل تعبان يا عم بايظ. تعبان بايظ؟ اه ايه ده؟ الحاجات دي ب 5 جنيه يا صاحبي. 5 جنيه؟ اه يا عم ب 5 جنيه. هاخد واحد بقى هديه بقى. ما تديش لك على حاجه يا عم هاخد واحد هديه ولا يا صاحبي. ولا لا يا عم مش عملت لك اعلان. يا عم انت جاي تعمل حوار حوار ايه يا عم؟ خد يا عم البتاع يا عم. هاخد يا صاحبي. لا يا عم عيب عليك يا جدعان. الراجل اداني هديه اهو. هديه مين يابا؟ يا عم مش عايز زور بس بالله عليك. اقفل بقى البتاع ده. مش هقفل يا صاحبي. يا جدعان خدت هديه اهو. تمام من الحاجات اللي هي بتتباع في المنشات تعبانه دي. 40 جنيه و30 جنيه يا اخواتي. ها تمام اهو. عايز حاجه؟ اه والله خدت يا عم. تحلفش بالله. يا عم عادي يا عم. هتعمل ايه يعني؟ هتعمل ايه؟ ايه هعمل ايه؟ هتعمل ايه يعني؟ ايه اللي هعمل ايه؟ هتعمل ايه؟ هتقلعه من ايدك. مش هقلعه. هتقلعه من مش هقلعه. طب اقفل البتاع ده. مش هقفله. اقفل البتاع ده ما بيحبش الهزار. انا مش هقفله. اقفل البتاع عشان ما تقولكش رجل طيروه يا عم طياره. طياره كده اهو لايف. طياره اي حاجه الناس بص هو انت شايف. انت والناس. يا عم انا بص بس انا مش قد اخواتي هديه اهو يا جدعان على قد ايدي. حلو حلو يا جدعان. ولا ايه اللي هشاتي؟ هو عايزين انت. يا عم انت بتزودني. انت بتزودني. ايه اللي عملها البتاع؟ مش هقلعه. برضه؟ مش هقلعه. طب اقفل البتاع ده عشان ما تنرفزنيش بجد. يا عم مش هقلعه. اتنرفز يا عم. ايه يعني هتنرفز؟ هتعمل ايه يعني؟ هتعمل ايه؟ حط الخاتم مكاني. مش هحطه يعني. الخاتم مكانه ده مقفل عليك الدكان وقول حرام. مش هتعرف تحط ويفل في الدكان ولا اللي بتعمله. حرام يا عم ريح يا عم. يا عم اقفل. اوعى بس ايدك بس كده يا عم. اوعى ايدك بس يا عم. انت هتحلو عليا يا عم. عمال يهزر يا عم بعمل مقلب. بص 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 يا احمد اللي بعيد خلي بالك. وربنا احمد